وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. الله ما شاء الله شيخ. الله الله. فاستجبنا له. الله الله. فاستجبنا له. فاستجبنا له فكشفنا ما شاء الله. أحسن. نعم. وذكرى للعابدين. الله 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 أكبر. الله يزيدك. الله يبارك فيك. وإسماعيل. الله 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 أكبر. سلام الله عليه. نعم. الله الله اللهم اجعلنا منهم. وذا الكفل. نعم. كل من الصابرين. الله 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 الله. كل من الصابرين. نعم. اللهم اجعلنا منهم. الله الله. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا نعم يا أيوب. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. الله الله أكبر. ما شاء الله. جميل. وذنون إذ ذهب مغاضبا. نعم. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا
أنت سبحانك. نعم. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك. سبحانك الله سبحانك الله الله سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له وذنون إذ ذهب مغاضبا وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك. سبحانك الله سبحانك الله سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. الله يبارك فيك. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا. الله الله يا أيوب ما شاء الله. رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. نعم. فاستجبنا له وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. الله أكبر ما شاء الله عليك. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا
وكانوا لنا خاشعين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اهلا بالشيخ ايوب، تشرفتنا بحضورك. بارك الله فيك شيخ ايوب، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. احسنت ايوب، احسنت ما شاء الله، احسنت.